جيل 2006. معكم الأستاذ عبد الله وجدي، أستاذ مادة الكيمياء على منصة أساس. بدك تجيب علامة كاملة في الكيمياء، بدك مساعدة، معناته لازم تشتري بطاقة، لأنه البطاقة فيها تأسيس مجاني، فيها شرح كامل لمادة الفصل الأول، حل أسئلة الكتاب، حل أسئلة إضافية وأسئلة سنوات سابقة، بالإضافة إلى أوراق العمل، وحيكون في تواصل مستمر بيني وبينك. وإذا شريت، هون في مفاجأة، إذا شريت بطاقة الحقيبة رح تأخذ مواد أكثر بسعر أقل. ويعطيكم العافية.